صباح الخير عليكم حبايبي، كي راكم؟ لاباس؟ راني جيتكم اليوم ان شاء الله تاني فيديو جديد. غادي عندنا اليوم الخبز كي داير. اليوم عندنا الخبز التركي. هذا الخبز التركي يجي كالقطن، ساهل ماهل، يجي بنين غيان ادير. تجمي تخدمي به على بيريود على شهر رمضان ان شاء الله. تبغي كما قالك تنسيك على الخبز تاعنا نورمال. فوالا غادي نبدو، ما نطولش عليك، نبدو بلي زانغريديون. عندنا كاس تاع ماء وكاس تاع حليب. هذا العبار انايا الكيسان تاوعي عبرت بهم يرفدوا 350 غرام للزوج. 350 غرام تاع ماء، 350 غرام تاع حليب. وانتيا تخرج لك هذه زوج خبز، 3 خبز، وانتي كيما تحبي. تبغي كاسك تاع 250 تاع 100 كيما تحبي. المهم تدي كاس تاع ماء دافي. هاهو هنا نبدو بسم الله. كما قلت لكم انا درت 350 غرام، وكاس ثاني تاع 350 غرام تاع حليب ثاني دافي. نديروهم مع بعض. ندير عليهم مغرف هاي كبيره تاع سكر، وندير عليهم مغرف تاع لا ليفور شيميك، لا ليفور بولونجير. هاي وينا عمرتها ثاني مغرف. نخلطهم شويه، نخليهم واحد 1 مينوت تخمر شويه، تطلع تفاعل هذيك الخميره مع السكر والحليب والماء، تخليهم شويه يطلعوا. ومن بعد نكملوا لي زانغريديون اللي باقيين. فاصون قبل ما نكمل، هنا راني كي تشوفيني حاطه في الطابله كاين الملح، كاين الزيت، وكاين هادو حبه السوداء مع الجنجلال اللي غادي نزوق بهم الخبز من الفوق. وعندي 450 غرام تاع فرينه. دوك الفرينه على حسب لا فارين تاعك، اللي تشرب كلي ما تشربش. غادي نوري لك لاباط كي غادي ديريها، لا تيكستور تاع لاباط كي غادي تكون دايره. المهم خمر احنا درنا سي بون. الملح دوك نخلي هادو تطلع شويه، تفاعل هذاك الخميره مع السكر مع الحليب والماء شويه، ومن بعد نكملوا لي زانغريديون ونقول لك شحال نديروا العبار. ونولي وريتكم. شوفوا هاهي، شوفوا كي خمرت مام با دقيقه. دروك اش غادي نزيد؟ نكملوا الملح والزيت. الزيت عندي كاس غير ربع تاع زيت، ها هنا كتشوفوا فيه. غادي نزيد نديره هنايا، ونزيد عليه مغرف تاع ملح. هاي قدامكم العمر. فوالا نديروا الملح تاعنا مغرف هنا، ونخلط هذاك الزيت مع الملح اللي درته. فوالا حاجه سهله. عندك الحليب، الماء، الملح، مغرف تاع السكر، مغرف تاع لا ليفور بولونجير. فوالا الناس اللي تحوس كيما لي زابوني كاين لي دوموندي. Il faut expliquer aussi en plus en français. Il y en a des gens qui demandent l'arabe, il y en a des gens qui demandent le français. Bon, on a fait le pain turc. Les ingrédients, il y en a 350 grammes de lait tiède, 350 grammes de l'eau tiède, une cuillère à soupe de levure boulangère, une cuillère à soupe de sucre, et même pas un demi, c'est le quart de verre, le même verre qu'on a mesuré le lait et l'eau, le quart de verre d'huile. Voilà. Et 450 grammes de farine. Ça dépend. Ça dépend 400, ça dépend 300. Ça dépend la farine, elle est comment de chaque personne. Voilà. On commence la farine petit à petit. Voilà, انا جبتو 450 grammes اللي درتها. ou peut-être je vais ajouter en plus un petit peu. Voilà, j'ai ajouté presque 200 grammes de farine pour voir où غادي توصل. غادي ندير انايا une cuillère هاي وين à café تاع جنجلال grain de sésame, ou une cuillère à café
ميلونجي تشوفيها ميلونجي افيك حبه سودا زريعه الكتان وكل شيء. هادو غادي نديرهم على الانتيريور تاع لو بان وندير على الاكستيريور من بعد من فوق لو بان تاني كنبغي ندخلها للكوشه. غادي نميلونجي شويه ديجا كتشوفوا كتبدا تتقل تشرب. لا دروك نزيد غير بشويه لا فارين تاعي. سي با لا بين تعجنيها ولا تدلكيها ولا ما ديري لا بيتران ني ريان ديتو غير هكا بيدك avec un fouet ou là avec une cuillère au bois. نتيا mélanger la pâte تاعك. ça fait presque 600 grammes على حسب لي ميزور اللي درتهم انايا تاع 350 غرام تاع حليب و 350 غرام تاع ما خرجت لي في presque 600 غرام تاع لا فارين. نسيت هادي دونك انا نلمها ونولي لكم. فوالا شفتوني كلميتها غادي نوري لكم لاباط كي دايره. لازم تخليها كي تاع السفنج. ها هي وين شوفي ما تقصحيش لاباط تاعك وتدهني الريسيبيون تاعك شويه تاع زيت وتخليها تطلع. لازم تخليها ترومونتي بيان كوم يلفو جوسكا لو ريسيبيون تاعك تشوفيه كا الى ديبوردي. ومن بعد نوريكم كي غادي نديرو لو بان تاع لو ترك. اوكي الي هاتو تاع الخشب. فوالا حبايبي اني وليت لكم شوفوا كي وليت لكم لو فوليوم تاعها الى بيان élevé بيان رومونتي rien à dire. دروك غادي نقلعو الفيل اليمونتير ونبداو نديرو الخبز تاعنا ان شاء الله. انا عطاتني بوندون 15 مينوت 20 مينوت وطلعت باسكو يفي شو. انا غادي نقلعوها من ريسيبيون. فوالا اللي قلعتها من ريسيبيون تاعي شوفوها ما شاء الله rien à dire. هنايا غادي نسيي نكوبيها على 3 خبزات 3 تاع لي بولات. فوالا وحده وحده منا وحده منا. منقصبيوش لاباط تاعنا خفيفه نكملوها. هذه لبنه عاوني يدك باش ما تلصقلكش. عاوني يدك بالزيت. ها هكا كيف كيف. هذه جاتني شويه قليله زدت فيها نديرهم كنفس الميزور ميم ميزور. فوالا عندي 3 خبز. غادي نبدو بالخبز تاعنا. فوالا لازم تدي بابي كويسون تاعك باش يساعدك مليح. تحطي هنا تبدي تخبزي الخبز تاعك. كي تخبزي هكا شويه تجيبي لو بلا تاعك. انا ديت دي بلا رون كوم سا. تحطي بابي كويسون تاعك هنا. باردون نبدا نعاون روحي توجور بالزيت هكا تخبزي. فوالا تشوفوني خبزتها هاهي وينه. دروك غادي نوريكم كيفاش نديرو لي فوق. دونك انا عندي هذا الزيت تغطسي فيه صبعيك هكا لي 4 دوا تاوعك. tu commences à faire ça. Forcez bien comme il faut. Appuyez bien sur le pain parce que après غادي ترومونتي. كي ترومونتي الفوليوم تاعها على forme تدرك ça cache. C'est pour ça اللي نقول لك faut bien appuyer les doigts تاعك sur le pain. Voilà تشوفي هكا.
تعاودي tu viens dans l'autre sens هكا toujours لي دوا تاعك ديري لهم الزيت باش لاباط ما تلصقلكش في يدك. انا نخليها من على جهه ونديرو لا دوزيام تاني نوت فورم. نحيها من البلا نقلبوها بيان. شوفي تخمر تبعي تاع هذاك الهرمون تاعك سا ديبون ديريهم كبار ولا ديريهم صغار. قلت لك انا هذيك لي ميزور اللي درتهم خرجت لي 3 خبزات. هي ديري غير 2 خبزات تاع 250 تاع حليب، 250 تاع ماء، 250 400 ولا 500 تخرج لك تاع فارينه. شوفي كاع تبعي كاع كيما هكا بيان. فوالا هاي لا دوزيام تاني كملناها ونديرو لا ميم شوز تاع لو غون الاول لو سيرك بصح au milieu غادي نديرو une autre forme. درنا الاولى comme un quadrillage. le deuxième غادي نديرو مقروضات دوك تشوفوهم comme des triangles. زيد ابوي مليح باش كي تغمونتي لك تجي شابه طالعه. فوالا دروك هنا غادي نديرو لو كونترير. تحكمي هاك فوالا شفتي كي درت دروك غادي نجيب من هنا نديرها هكا. شوفي مليح هكا نعاود نجي لهادي هنا هكا فوالا كاينه ها صاي بقات لي هذه الخبزه تاعي فيها شويه صغيره. هاي وينا غادي نوريكم تاني لا تروازيام فور. درت كروازي نكونش نكمل كاع هكا تاني كروازي هكا نزيد تاني هكا هنا راك تشوفي فيها هي. دروك غادي نخليها هذه يخلي يطلعوا. هنا عندنا لو جون دوف درته ميلونجي افيك شويه ان بو دو سكر. ها هو هنا غادي نديرو كاع من الفوق على الخبز تاعنا كتشوفوا. ها هو ديجا بدات تخمر. انا نطلي لها كاع بالجون دوف قدامكم ليجيرمون باش ما تهبطيش الخبز تاعك. ومن بعد نديرو له الجنجلان ولا ديري له حبه السوده من الفوق. انا انتي تا لو شوا كاختاري شبه ديري وحدين جنجلان وحدين حبه السوده. فوالا هامينا درت لهم كما قلت لك درت لي جون دوف طليتهم بيان كوم الفو ودرت لهم هذه درت لها الجلجلال وهذه درت لها جنجلان مع السمسم هو جنجلان هو السمسم باردون مع حبه السوده. الاخرى درت لها غير حبه سوده وحدها. فوالا دروك غادي نرمي هادو زوج الاولين نديرهم 220 دوغري غير من التحت. كي يطلعوا يتحمر من التحت نشعل من الفوق تاني يتحمروا ونخرجهم. عندهم ميم با 15 مينيت 10 مينيت ما يشدوش باسكو خفاف لاباط خفيفه بالخف الطيب. هيا كي نخرجهم من الكوشه وراني نولي لكم.
فوالا حبابي راني خرجتهم، شوفوا كي خرجوا شابين محمرين غير نظير، شاكان افيك سا فورم. شوفوهم مليح تاع لي كران تاع كران دي سيزان تاع الحبه السوداء. هادي لا فورم تاع لا فلور، شوفي خرجت شابه. لكم لي فورم نتوما كيما تحبوا ديروا. شوفوا هذه كم تجي هبه خفيفه. راني نقسم لكم مارسو قدامكم تشوفوا ولي كاطو. شوفي خفيفه كي الريشه. انا تاكلوها بالصحه والهنا، جربوها. خبز التركي هذا غير نادر، انا خدمت به رمضان مع اللي ما نقولكم. هاني الحاجه اللي نديرها انا بالذات وتخرج لي شابه راني نديرها معكم. ايا مهم، السلام عليكم وعلى بروشين فيديو.